السلام خواتاتي العزاز، كيف داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم غادي نشارك معكم من اروع طريقه ديال البريوات بالحشوات الحوت وبلا حوت. كتجي البنات من اروع ما يكون. غير تبع معايا البنات الفيديو حتى الاخر، ولا تنسوا لي اللايك في هذا الفيديو فضلا وليس امرا. بسم الله. اول حاجة في المقله غادي نحتاجو واحد الكمية ديال الزيت نباتيه، وغادي نحتاجو واحد نص حبه ديال البصله اللي مشلطه. صافي البنات، غادي نديوها نجيبوها حتى تنزل لينا وتاخذ ديال اللون الذهبي. من بعد غادي نحتاجو واحد 3 ديال التروس ديال الثومه محكوكين. صافي غادي نقلي ما بين البصله والثومه. هنا خواتاتي من بعد ملي قلينا البصله مع الثومه غادي نضيفوا ليه واحد الكمية ديال الصدر ديال الدجاج تقطع على شكل مكعبات صغار. هنا البنات في الحشوه ممكن ديروا الكفتة، ممكن ديروا الصدر ديال الدجاج، ممكن ديروا الطونه مع الخضرة. غادي نحتاجو دابا التوابل. غادي نحتاجو شوية ديال الكمون، وغادي نحتاجو واحد الكمية ديال البزار، ما نكثروش من الكمية. غادي نحتاجو شوية ديال الحرقوم البلدي. هنا البنات كل حاجة غادي ندير فيها راس المعلقة صغيرة، وغادي نديرو شوية ديال الملحة. والملحه البنات كتجي ديما على حساب الذوق. هنا غادي نقلي ما بين الصدر ديال الدجاج مع البصله. باقي غادي نزيد ليه تومة بودره، وغادي نزيد ليه تحميره. هنا خواتي من بعد ملي قلينا غادي نضيف دابا تومة بودره. من بعد غادي نحتاجو ليه واحد 2 ديال المعالق ديال البودره ديال البسطيله ديال الحوت. غادي نحتاجو ليه شوية ديال الربيع، وغادي نحتاجو ليه واحد راس المعلقة ديال الهريسه. الهريسه البنات كتجي اختياري. وفي الاخر غادي نحتاجو la sauce soja. البنات غادي ناخذ واحد الشعرية ديال الارز. من بعد ملي سلقناها وقطعناها وسقطرناها صافي غادي نضيف ليه داك الحشوه اللي شحرنا. صافي غادي نخلطو دابا العناصر، وغادي ناخذ دابا الورقة ديال البسطيله وغادي نعمر بهم هاد البريوات. كيجيو البنات من ألذ ما يكون، وكتجي فيها ديك المذاق ديال البسطيله ديال الحوت، وكتجي من اروع ما يكون. انا خواتي من بعد ملي خديت الورقة ديال البسطيله صافي هنا البنات غادي نشكل فيها دابا البريوات. خاص البريوات خاصها ما ندهنوهاش نهائيا الا بغيتو تدخلوها للفران. صافي هنا البنات غادي نكمل الكمية ديالتي ديال البريوات. من بعد غادي ندهنوها بالصفر ديال البيض وقطره ديالتي ديال الخل. صافي من بعد غادي نزينها بشوية ديال الجنجلان. صافي غادي ندخلوها للفران اللي مشعول من الفوق ومن التحت، والنار تكون شوية متوسطه. غادي نراقب حتى تحمر لينا ونتلاقاو ان شاء الله. وكيجيو البنات هاد البريوات كيجيو من ألذ ما يكون وكيجيو بنانين. ايوا البنات هادو الشكل النهائي ديال البريوات بالمذاق الحوت وبلا الحوت، كيجيو البنات مورقين وكيجيو من ألذ ما يكون. كنتمنى توجدوهم لوليداتك ولا عائلتك. كنشكركم سواء البنات سواء دايكه في قناتي، كنشكركم على الكومونتيرات وعلى اللايكات اللي كتخليو ليا، كنشكركم بزاف بزاف. ان شاء الله حتى الفيديو اخر تهلاو في ريوسكم. يلا بسلام عليكم.